طالبة في السنة الثالثة في كلية الإعلامية والاتصال. أنا شاركت في مسابقة ملكة جمال صفاقس. نحب نوصل message للمرأة التونسية، ماهيش لازم تكون معناتها تكون متثقفة، تكون جميلة، ماهيش برك تخضع للشروط والقواعد اللي تفرضها الدولة. أما المرأة هي تتمتع بمستوى ثقافي هام وبمستوى من الجمال والثقافة. أنا حبيت نبين اللي المرأة مش بلاصتها كان في الدار بركة ولا معناتها تخدم وكهو. نحب نبين اللي الجمال الداخلي وكل شيء، ونبين اللي معناتها الثقافة هي تنجم تطلعها في كل شيء، تنجم تطلعها على المستوى العالمي وكل شيء، معناتها تخليها ياسر معروفة وكل شيء. ميرسي. فاطمة طرابلسي، 24 سنة، طولي متر وسبعين، taille 38، متخرجة عام 2013 من كلية الآداب والعلوم الإنسانية بصفاقس. شاركت في التجربة هذه خاطرها تجربة حلوة برشا، وتعرفت عليها على برشا عباد تحفوني، que ce soit في مجال الثقافة، que ce soit في مجال الجمال والفن، ويشرفني باش نكون participante، que ce soit ربحت ولا ما ربحتش. انا عرفت عباد يشرفوني برشا اليوم دخلوا في سجل حياتي، وان شاء الله تكون سواري تحفونا، و merci pour tous. لبنى جلايل. عسلامة، لبنى جلايل، عمري 23 ans، نقرا première année mastère entrepreneuriat développement international HEC صفاقس، وشاركت في التجربة هذه. نحب نمثل بلادي أحسن تمثيل، ونحب نكون صوت البنات اللي كيفي، اللي هما les jeunes اللي مستواهم الثقافي معناتها مستوى رفيع، واللي هما معناتها physiquement زادا يعطيو صورة باهية للبلاد. ميرسي. فاطمة هرقلي، 24 سنة، étudiante faculté commerce. شاركت في التجربة هذه. هرقلي أغريقي. شاركت في التجربة هذه، حبيت نعطي صورة مزيانة للفتاة التونسية من حيث الجمال، الثقافة، أخلاق، المستوى التعليمي، وإن شاء الله تكون تجربة حلوة، وإن شاء الله نتعلموا منها برشا حاجات، وإن شاء الله نوصلوا بالمرأة التونسية لقدام إن شاء الله. ميرسي. فاطمة عزيز. عسلامة. فاطمة عزين، عمري 22 سنة، نقرأ سنة ثالثة حقوق. والله بالنسبة للهدف من مشاركتي في ميس صفاقس، أكيد مش باش نضيف برشا على الكلام اللي قالوه صحابي وعلى الكلام اللي قالته مدام لبنى ومدام فاتن. الهدف الأساسي أكيد إنه المرأة التونسية وخاصة ملكة جمال اللي باش تكون من عاصمة الجنوب صفاقس لازم تكون مثقفة متعلمة، أكيد à part الجمال الخارجي نتاعها. merci beaucoup. كل جهاز الدين. اكيد اختي هذيك. مش نفس بعضهم. اختي. شروق عندهم فرصتين. شروق بوقرة، 20 ans، نقرا HEC. شاركت في التجربة هذه باش نوصل message اللي بجمال المرأة تنجم توصل لأي secteur، أي ميدان، وثاني حاجة باكتساب خبرة في التعامل وتجربة جديدة. وكيف ما قالوا أصحابي ومدام لبنى ومدام فاتن، اللي المرأة التونسية تنجم توصل بصوتها، بجمالها، بثقافتها وأخلاقها اللي تحب. merci bien. عسلامة، اسمي ربيعة بن عمر، j'ai 22 ans، نقرا سنة ثالثة محاسبة في المدرسة العليا للتجارة بصفاقس. وشاركت في ميس صفاقس خاطر المرأة التونسية ما هيش corps ولا taille ولا جسد أكاهو، c'est loin de ça. لازمها تكون متثقفة ومتعلمة، وهذا يعاونها باش تقدم القدام. donc المرأة لازمنا نغزروا لها مش كجسد ومزيانة، OK، non، لازمها تكون تعرف تحكي، savoir parler، savoir vivre et savoir communiquer. التجربة هذه سمحت لي باش نعيش تجربة حلوة برشا اللي أنا باش تعرف عليها من برشا برشا عباد، ومش نحسن من روحي أكثر، وإن شاء الله نجم نمثل المرأة الصفاقسية والمرأة التونسية أحسن تمثيل.